إليت لبهال بوليتيكاو مريحنة لبهال كو أيتو الحشل الحزب كمرح إليت كول تبع لكو الحشل فلت الحشل تمهاره حزبي 10 عمت 3 عمت قدمت حزبي 3 عمت 4 عمت بريدكت غير فوركاست غيرو نمرحك خد ችግራት ክፈትሕ አካኢሉ ክነብር እንካባ ክፈልጥ እዚ ሁሉ እናተኻለ ንሱን ወዲቁ እዚ ከዓ ናይቲ ሕብረተሰብ ነጸብራቅ ኮይኑ ይሪኦ አን ሓደ ግዜ ዋላ ኣብቲ ሕብረተሰብ ትሪ ከለኺ በቃ ብዙኾነ ነገር አነን ሳራን ተተኻሪናስ በቃ ድሕረ ዘየራኽበና ምሳኺ በቃ ተባሂሉስ ትፈላለሙ ኣብ ዝኾነ ማሕበራዊ ጉዳይ ገጽካ ዓጽፍ ክትኸድ ገጽ ዓጽፍ ይኸይድ ማለት እዩ ከምኡ ይፍጠር حسابي هذا أفتز العالم رحنا تقاتمنا زلوا حسابي نايقتها شو جلن تيلنا أبناء تقاتها شون جنرال صادق عننا اللو زي أتومسي نستي عم مقابر على آخر لو خدوا دوام زحسب مس كدرادر خو واقعي خو اليوم مستوم مس أتوم مقابر زنورو مس دبرسيان مس فتلة مس خالقتهم جو كزرار ويخو حسابيه كنديز أكلود كم زخونه ناين كهبات سجن كم زلنا ناي موححات صقم كم زلنا يزر خمزي ناين دبرسيان ጉጅለ مسو زلو مسቶም ኣብ ጉድጓድ ተቀቢሮም ዝነበሩ ምስል ጻድቃን ምስል ገታቸው ከውጉዕ ይኹልን ግን ምስስ መራኽ ዋጉዕ ይኹል ምስ ኢሳያስን ከዋጉዕ ይኹል ኣብቲ ህዝብን ከምኡ እዩ ሓደ ሓው ምስ ሓው ተተባይሱ በቃ ዕድመ ልክዑ ኣብ መቃብር ተጠው ከይትብል ተፈላለይ ዝፈላለይ ማለት እዩ እዚ ናይ ሕብረተሰባዊ ውድቀት ይዘለም ዲያስፖራውን ናይዚ ተጽዕኖ እዩ ሓዛ ገጥምዎ ዘሎ ባህል ያነ በቃ ሓደ ግዜ ኮሪው يخورد نيرو أي يخورد نيرو خالي أسسمنت كله يخليه نمنتاي خمو خيلو نمنتاي خمو تفتيرو من البات قال يو ناي زنبرة expectation قال ملتات لمس أو خوني يقول يوم هذا جزء أفتو مريحنا زلوا عنتو سقي شتاتون بتابت مريحنا زلوا سبات بزردو وملكعو أبعتهم زل سقطي understand ሙሉ ሙሉ ለክ ንገብሮ ንኽእልና ሶ ብዙ ክባሃል ዝኽእል ነገር አሉ ግን ዝኹሉ ነገር እናኸፈለ ዝነበረ ዲያስፖራ በአግባቡ ኮሙኒኬት ስለ የተገበረ ባክ ካፍቱ ካብ ትግራይ ኮሙኒኬት ስለ የተገበረ because of this ንገብር በዚህ ነው ወጸልና በዚህ አትልና ምናምን ስለ የተባለ ከም ኩሪ ነገር ይኾን እዚ አነ እዚ ከመገርና አና ካብዚ ኽነውጾ ንኽእል مس بوليتيكا مرحنة كوني خلي التقارنايو على حدنا زلوا سجم كل خلي زيهم أنا بزخونه بموبيلايزيشن بسلطناتات بزخونه ناي awareness creation صراحة ناتسرعو إتي أو دياسبورا زلوا تستفاد أركفتت كمل لوزخل قدايات كمعراري اللهم بحالية مخنياتو بخمزيك انتقصيلو ياو حبير كموداق يزغون ازي نتوم كتفونا زدليون زحشه خوينا انا ترى حزي نايت بوليتيكا محت اب كلتا مخفالو طرح يكون اب كلتا تخافيلو اوكي اب كلتا تخافيلوس ام قال خوينا تغاسطه تحضركو صقم يبلنا يكون تقالسو نحددو ام مودعتا زحشه بوليس خمسلنا يخل نغير نيرو حزي ناي كلتيوم قتلتنا مسارحينا خوينا نازلنا بهاليانا توم بوليتيكينياتنا كلتيوم قتلتنا يم دليتهم يخونمو كلتيوم قتلتنا